بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هبدأ معاكم في السلسلة اللي قلنا هنتكلم فيها عن الاطفال والتربية الايجابية ليهم وكل نقط حواليهم. يا ريت ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير واشتراك او سبسكرايب وتفعلوا الجرس وتختاروا الكل او اول عشان كل فيديوهاتنا من قناة دعاء وبراء وتيتا سهام توصل لكم، ويا رب تكون فيديوهاتنا بتعجبكم. هنبدأ النهاردة نتكلم عن الطفل وهو جنين في بطن أمه، يعني هنتكلم عن فترة الحمل اللي هي بتعتبر فترة حساسة في حياة كل طفل، وبيكون لها متطلبات مختلفة عن أي وقت تاني. هنتكلم عن جوانب رعاية الحامل. في 3 جوانب ناخد بالنا منهم للحامل في فترة ال9 شهور بتاعة الحمل، اللي هي أهم وأخطر فترة في حياة الإنسان، اللي هي بيتكون فيها الإنسان. لو مرت بسلام واتكون صح هينزل طفل معافى وسليم إلى الدنيا بدنيا ونفسيا وعقليا وصحيا. ولو حصل له اي ضربات واي مشاكل، بيحصل طبعا مشاكل كتيرة احنا بنشوفها، ودي بتبقى معاناة للطفل والأسرة مدى الحياة. ربنا يعافينا وربنا يعافي أولادنا. أول حاجة هنتكلم عن الرعاية الصحية. هنقسم الوجبات الغذائية للحامل بين 5 و6 وجبات، هتكون كميات قليلة، ونتجنب العصائر المعلبة المضاف عليها السكر. طبعا هننصحها بتناول الفواكه بكمية كبيرة، علشان الفواكه هيكون فيها فيتامينات وأملاح معدنية، وفيها مواد كتير بتقوي جهاز المناعة وبتفيد صحة الطفل. هتتناول الحامل مصدر للبروتين يوميا عن طريق تناول البروتين الحيواني زي اللحمة والفراخ والسمك والبقول، أو بروتين نباتي زي الفول والعدس والفاصوليا واللوبيا. هتتناول الحامل الحبوب الكاملة في غذائها زي الأرز البني والخبز المصنوع من طحين القمح الكامل والبرغل والشوفان. هتهتم بتناول فيتامين ج ودال وحمض الفوليك في بداية الحمل، لأنه بيحمي الجنين من حدوث التشوهات الخلقية. التغذية في خلال فترة الحمل هيكون عاوزين المواد اللي بتمد بالطاقة زي السكريات والدهون والبروتين والحديد والكالسيوم والفيتامينات. كمان هنتكلم عن الراحة الجسمية وأسلوب الحياة. الراحة الجسمية مهمة جدا للحامل، دي هتكون من خلال أسلوب الحياة هتداوم عليه طول أشهر الحمل ال9، لأن هي في فترة حساسة من حياتها وفي فترة تكوين جنينها، يعني أهم وأغلى حاجة عندها. طبعا يمكن القيام بالأعمال المنزلية لكن بدون أن تجهد نفسها ولا ترفع أشياء ثقيلة، وهتمارس عملها لو هي بتشتغل هتمارس عملها عادي. الرياضة هتكون بصورة بسيطة وضرورية للحامل، بس هتكون تمارين معينة خاصة بالحمل مش أي تمارين، وأبسط الرياضات هي المشي. وفي رياضات لتقوية عضلات البطن والتخلص من الوزن الزائد، دي بتبقى مهمة ومفيدة جدا للحمل، بنعرفها عن طريق الجيم أو دكتور أمراض النساء هو اللي بينصح بيها المرأة الحامل. طبعا بترتدي الملابس الواسعة وتتجنب لبس الملابس الضيقة التي تضغط على الجنين. بتعتني بالأسنان، لأن في فترة الحمل بتكون الأسنان عرضة للتسوس أكتر من أي وقت آخر بسبب نقص الكالسيوم من الجسم، لأن الجنين بيسحب الكالسيوم من الجسم، فبتبدأ تظهر أعراض تسوس وتخلخل الأسنان وآلامها، فبتبقى مشكلة كبيرة جدا للحامل. في رعاية بقى طبية للحامل ناخد بالنا منها لأن هي مهمة جدا. طبعا يجب على كل حامل إن هي تتابع عند الدكتور فترة ال9 شهور، يبقى في متابعة لقياس الضغط والوزن وعمل التحاليل اللازمة والCBC صورة الدم
والاطمئنان عليها وعلى الجنين من خلال الأشعة التلفزيونية السونار دائما. فلا بد من المتابعة المستمرة مع الدكتور علشان نقلل من الحوادث اللي ممكن تحصل لا قدر الله، زي مثلا الإجهاض أو وفاة الجنين أو المضاعفات اللي بتصاحب الحمل والولادة للأم. في كمان نقط مهمة جدا لازم نتكلم عنها في الحمل، إن الأم لازم تبعد من التدخين وتبعد من الإشعاعات وتبعد من الأغذية اللي فيها مواد حافظة، ولا تتناول الدواء إلا بإرشاد الطبيب عشان ما يضرش الجنين. وفي كمان نقطة مهمة جدا، تالت نوع من الرعاية لازم نهتم بيه جدا للحامل وناس كتير جدا بتغفله، هو الرعاية النفسية للحامل. دي لا تقل أهمية عن الرعاية الصحية والرعاية الطبية، لأن الحالة النفسية دي حاجة مهمة جدا جدا في أي وقت وفي كل الفترات. ففي فترة الحمل هي كمان مهمة أكتر، لأن المرأة الحامل بيكون عليها ضغوط وبيكون عليها آلام وتعب بتتحملها بتاع الحمل، بالإضافة إن هرمون الحمل نفسه بيأثر على باقي أعضاء وأجهزة الجسم وهرمونات الجسم، فبيخليها في حالة عصبية وفي حالة متنرفزة وحزينة أحيانا وسعيدة أحيانا، يعني بتبقى في حالة مضطربة مش مظبوطة. فيجب على كل اللي حوالين الحامل، الزوج والأسرة كلها، ان هم ياخدوا بالهم من النقط دي، وان هم يساعدوها عن طريق ان هم يخلوها تعيش في جو هادي مستقر، وما يحصلش اي حاجة تثير غضبها او حاجة تسبب حزنها، لان كل ده بيأثر على الجنين وبيضعف جهازه العصبي وبينشئه حاد الطباع. الجنين يا جماعة في داخل بطن أمه بيحس بكل شيء، بيحس بحالة الأم الصحية والنفسية، بيسمع كل شيء، بيعرف وبيحس وبيتأثر بكل حاجة. علشان كده الأم بتسمعه ميوزك من هو في بطنها، الأم بتحسس على بطنها، بيحس هو بالإحساس ده، الأم بتفضل تكلمه وتفضل تحكي معاه وتحسسه ان هي فرحانة بوجوده داخل بطنها، وفرحانة ان هو هيجي للدنيا. كل ده الطفل بيسمعه وبيعرفه وبيحس بيه وهو داخل بطن امه. فناخد بالنا من الحاجات دي، ونراعي الحالة النفسية للحامل، ونعاونها ونساعدها سواء في شغل البيت او في المجهود اللي عليها، علشان ما يبقاش عليها ضغط فوق الآلام بتاعة الحمل اللي هي بتتحملها. هي فترة حساسة 9 شهور، يعني الأسرة كلها تساعد الحامل. كمان الزوج عليه دور كبير ان هو يخرجها تتهوى تتفسح تتمشى في الفترة دي، تغير جو عشان نفسيتها تبقى كويسة، وكمان يساعدها، واي حد يساعدها في البيت في الاعمال التقيلة في شغل البيت او في شراء المأكولات مثلا من السوق، علشان هي مش عاوزينها تقوم بمجهود كبير او تبقى شايلة شنط وحمولة تقيلة. ولو موجود كمان عندها أطفال آخرين نقدر برضو نعاونها في تربية الأولاد دي لغاية ما تعدي الفترة الصعبة دي، ال9 شهور بتوع تكوين الجنين، وهي بتتحمل طبعا الآلام والصعوبات، ويجي الجنين ده للدنيا بكل خير وسلامة إن شاء الله، ينور الدنيا والأسرة كلها تبقى سعيدة. بعد الولادة بيبدأ طبعا هرمون الحمل ينزل من جسمها، وبتستعيد رشاقتها ولياقتها وحالتها النفسية الكويسة، وبتبدأ تحس بالطفل بقى وتفرح بيه، وتبدأ فيه المعاناة من نوع آخر وهو تربية الطفل. ربنا ما يحرمش أي حد من الذرية الصالحة، ويفرح كل الناس ويدي كل مشتاق ما عندوش طفل، ربنا يعوض الناس ويدي كل واحد نفسه في طفل، ربنا يكرمه ويديله اللي هو عايزه يا رب. طبعا ده اول موضوع انا بدأت اتكلم بيه في السلسلة بتاعة الاطفال، سلسلة جميلة جدا، يا ريتكم تتابعوني فيها. هنتكلم عن كل حاجة تخص الاطفال والعلاقات الاسرية والطفولة وكل مشاكل الاطفال
اللي موجودة في كل بيوتنا والأمهات محتارة تحلها ازاي. أول حاجة اديني اتكلمت على فيديو الحمل، هتكلم بعد كده على فيديو الأطفال حديثي الولادة وأكلهم، وهتكلم في فيديو عن أهمية الرضاعة الطبيعية، وبعد كده هندخل على التقيل بقى اللي هو التربية الإيجابية ومشاكل الأطفال ومشاكل العند والكذب والغيرة وأي مشكلة معانا عند أطفالنا هنشوف أسبابها وهنحلها إزاي. وإن شاء الله تعجبكم الفيديوهات، اكتبولي رأيكم في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.